السلام عليكم l'équipe، j'espère que ça va. معكم كوثر من قناة كوثر Lifestyle. اليوم راح ندير انواع الشاي المتواجدة هنا في تركيا، يعني الشاي التركي وش فيه من les marques والاسعار ديالها. هذا الفيديو يخص الناس اللي جاية سياحة، حبت تدي معاها مثلا paquet، عجبها الشاي التركي تدي معاها paquet للجزائر باش تعرفوا السعر وتعرفوا وين تشروا. toujours ننصحكم بهذا البيم ولا الشوك ولا الايوزبير المتواجدين كاع في كل مناطق تركيا، يعني تكتبوا في ال Maps يطلع لكم اللي قريب لكم. علاش هذا الفيديو؟ parce que الناس بزاف تروح تشريه من محلات يبيعوا غالي، محلات هكا خاصة بالناس اللي جاية touristes et tout، يبيعوا لهم غالي اضعاف مضاعفه. alors هنا انا راح نوريكم وين تشروه. تلقاو القهوة في les supérettes، تلقاو قدامهم الشاي التركي. ف كاين هذا، نصور لكم كلش. انا صراحة اللي دقتوه وعجبكم بزاف خلوه في les commentaires للناس باش تعرفوا واش تخير، d'accord؟ alors كاين هذا فيديس شاي فيه 500 غرام، يعني paquet كبيره. هذا يدير 80 ليره، 80 ليرة بالدينار الجزائري. حنخلي لكم يعني واحد 64 الف هكا بالدينار الجزائري، حنخلي لكم من تحت ما نحسب كلش. هذا فيليس شاي. هذا كاين هذا ترياقي je pense هكا، ترياقي تشاي، يدير هذا presque 69 ليرة. هاوليك صبروا، هاوليك هذا فيه تاني 500 غرام. الناس اللي جربت الشاي، النوع تاع الشاي، ماركة تاع الشاي، تخليها في commentaire وتنصح الناس بها هنا باش تدو معاكم زعما البنه تاع اسطنبول معاكم الجزائر. كاين هذا فيليز سياح شاي، هنا تاني فيليز، بصح هذا من عند كارادام وهذا من عند تشايكور، je sais pas. المهم هذا راه يدير 40 ليرة فقط. كاين الرخيص وكاين الغالي. هذا ثاني سياح تشاي. كاين هذا من عند ريزا هكا تتقرا، من عند جور تشاي. هذا يدير بعد التخفيض كاين يدير 59 ليرة، راه يدير بعد التخفيض 42 ليرة. فيه تاني 500 غرام. voilà هذه ريزا نسمع بها بزاف. يعني هذا جولد من عند بانتوتا. هذا شيء تركي تاني، هذا يدير 145. هذا زايد parce que بالك حاجة زعما du top. قلت لكم يختلفوا لهنا. هذا يدير 500 غرام، خلي لكم ساعة بالدينار الجزائري. هذا هازينة اوف شاي، هذا يدير 135 ليرة. هذا فيه على ما اعتقد اكثر من 500 غرام. هذا فيه كيلو، هذا فيه كيلو. Etiketleri basıp geliyorum. كاين هذا Tek tek okuttum basıp. كاين هذا من عند ليبتون، هذا من عند ليبتون، بصح يتحضر normalement كيما الشيء تركي. هذا راهو يدير 124 ليرة تركيه، هذا فيه كيلو. وكاين هذا ثاني من عند ريزا، je pense le même que هذا. لا لا، هذا من عند جور تشاي وهذا من عند دوتش، normalement قريتها صحيحه. هذا يدير presque 120 ليرة، فيه كيلو. هذا ثاني فيه كيلو، d'accord؟ كاين هذا 80 ليرة، نفس هذا فيليز، mais هذا فيه normalement كيلو، يعني presque même prix. يعني حتى كي تدو كيلو ولا تدو ارطل ما حاش يكون تخفيض، تسمى دو رطل تكفيكم. كاين هذا ريزا ثاني، من عند ريزا، كنا هضرنا عليه. المهم هذا راهو فيه كيلو، يدير 76 ليرة تركيه، d'accord؟ كاين هذا ال bleu يدير 74 ليرة، نشوفو فيه كيلو ثاني. هذا من عند هارمان سياح شاي، فيه كيلو. اصبر نشوفو ال grammage. non، كيف كيف كيلو. هذا تشاي تانسي سياح شاي، هذا يدير 95 ليرة. وكاين هذا ترياكي، هذا يدير 72 ليرة، فيه كيلو ثاني. هذا yellow، هذا الأصفر، هذا تاع شغل je pense القاعس. وكاين هذا ماشي كيف كيف، c'est vrai ليبتون، من عند ليبتون les deux، بصح ماشي كيف كيف. ضايع هذا يدير 124 ليرة تركية ب 525. هذا من عند ليبتون ثاني يدير 142. كاين هذا فيليس فيه كيلو ثاني يدير 125. وكاين هذا من عند ريزا يدير 129. حندي هم لك صغار اللي قلت لكم عليهم، شوفوا فيهم غير 100 غرام. حبيت نجرب هذا من عند ريزا تشويس تشاي. هذا راهو يدير غير 13 ونص ليرة. نخليكم بالدينار، تقدروا تشرو غير هكا 100 غرام تدوها تجربوها في داركم. كاين هذا فيه 125 غرام، هذا تحديد شغل جاية تحديد، هذه دير 38.50 ليرة. وكاين هذا من عند كرادام، هذا يدير 15 ليرة، فيه 100 غرام ثاني. فانا حندي هذا من عند ريزا ولا ريزي، نجربوه ونعطيكم رايي فيه ونوريكم كيفاش يحضروا الشاي التركي.